كريستيانو رونالدو. ابني اليوم شاهد على تتويجي بالكرة الذهبية، وأعتذر بشدة إن كنت قد نسيت شكر أحد ما. أعجز عن التكلم براحة. شكرا لكم جميعا. أغالب فيك الشوق والشوق أغلب، وأعجب من ذا الهجر والوصل أعجب. جفاء طال سنون 4، جفاء دفعه لمزيد من العزيمة والكد والإصرار. الدون المدريدي يتوج بجائزة الكرة الذهبية للمرة الثانية بعد 2008. لحظة فوزي بالجائزة كانت عاطفتي شياشة، لم أستطع حبس دموعي. كانت لحظة مميزة في حياتي الكروية أن أفوز بالكرة الذهبية للمرة الثانية. أشعر بسعادة لا توصف. جزر ماديرا في البرتغال أول شاهد على نجومية اللاعب الأنيق. منها وما 11 عاما فقط سافر عبر المحيط الأطلسي للجلوس على مقاعد أكاديمية سبورتينغ لشبونة الكروية. صاروخ ماديرا شارك فريق العاصمة البرتغالية حتى عمر 18. موهبة لا يخفى طالعها، موهبة اصطادها السير الاسكتلندي في ودية جمعت سبورتينغ بالشياطين الحمر في صيف 2003. الدون يحط رحاله في أولد ترافورد. دوس سانتوس أفيرو وسط شياطين إنجلترا. أما فيرغسون فيكمل مهمته بمنحه القميص رقم 7 وضمه للائحة نجوم طويلة آخرها ديفيد بيكهام. في إنجلترا وضع رونالدو بصمته بقوة وتوج ب3 ألقاب للدوري الإنجليزي ولقب بطل أبطال أوروبا والكرة الذهبية في 2008. بعدها بعام يسافر إلى أرض الأندلس في صفوف الملكي. أني لم ألعب لفترة طويلة وغيابي عن العديد من المباريات لا ينفي أبدا أن رونالدو لاعب عملاق ويستحق بجدارة الفوز بالجائزة. سيد الأهداف التاريخي للبرتغال ب47 هدفا. أحرز مع الريال حتى اليوم 3 ألقاب وفي مقدمتها لا ليغا في 2012. أما السنة الماضية فختمها رونالدو ب69 هدفا، أبرزها الرباعية في شباك زلاتان ورفاقه. رونالدو شبح كرة القدم، أرداليو طريحا وريبري مهزوما. رونالدو يسابق الزمن بل حتى الثواني في تدريباته وإنجازاته. في 28 ما زال والقادم أعظم. إسماعيل عبد الله، آرتي.